من الأفعى التي قصدها الشامي في أغنية بتهون؟ وعبرت عنه بأنه عالدم عالدم سوا. يمدني بالنجاح قبل أن يعانقني المصير. كل الحيايا اللي بتجرب تلعب مربيهم أنا. واضح جدا انه الأفعى رفيقة الشامي، وهالشيء اللي شفناه خلال كواليس تصوير فيديو كليب أغنيته الجديدة بتهون. ليك الحية لها اسم؟ الحقيقة لا والله لسه ما سميناها. هي كانت الفكرة منها، بالعكس أنا حامل الحية وعم داعبها وعم عاملها بلطف. خايف منها أبدا، مع إنه الحية دايما بس يشوفوا حية يعني هي خبيثة، بيقولوا أبداً. حية تحت التبن. إذا انتبهتي بالتصوير كنت عم بوسها وأعطيها حنية. أنا بعطف وبحتوي الحياة كلياتهم والناس اللي بتغدر وأي نوع من أنواع الخبث والمكر أنا بحتويه، وبالنهاية لا يصح إلا الصحيح. فالشامي كتب أغنية بتحكي عن الغدر والخيانة. أنا عم بحكي عن بعض التجارب اللي مريت فيها خلال رحلتي بالفن، اللي هو الخيانة والغدر والتراكمات، هي أدت إلى نتيجة اللي هي بتهون. عم توجهها لجمهورك لأنه ترجمة الجمهور بال cast اللي كان موجود بال music video. صح، إذا بدك الغنية بتحكي عن كتير أشياء مثل نوع موسيقتي المعتاد أساساً. أول جانب هي بتحكي عنه موسيقتي يلي هو شكر وامتنان للجمهور، وعبرت عنه بأنه عالدم عالدم سوا، لأنه ال fans تبعي كانوا دائماً يكتبوا لي عالدم أو للموت الشامي، فهذا الشيء كان كتير بيعني لي، وحبيت إني أحكي عن هذا ال side من ال fans.